بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله النهاردة هنبدأ نشرح الرسمة اللي قدامنا دي. الرسمة اللي قدامنا دي من اتفه الرسومات اللي موجودة في المنهج كله. ازاي؟ تعال نشوف كده هي مكونة من ايه. هتلاقي ان العناصر الرئيسية بتاعتها هي الجزء ده والجزء ده والجزء اللي هو القاعدة ده وشوية حاجات رابطة بينهم اللي هي بنسميها الاعصاب. تمام؟ فتعال كده ناخدها واحدة واحدة. لو جينا بصينا هنلاقي ان احنا عندنا في قاعده كده ماشيه من تحت اللي هي الجزء اللي ماشي تحت ده كده ونكمل هنا اسقاطه هنا اهو كله ده كده. الحاجات اللي منقطه دي ممكن عشان نشوف الحاجات اللي من فوق دي مغطيه عليها. تمام؟ طيب بالنسبه لي التقب ده وده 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 اسقاطهم خلاص واضح ومفيش اي مشكله فيه. بالنسبه لي الجزء ده عباره عن كور او اسوانة دائرية ماسكها من الاول للاخر. طب فين اسقاطها؟ ده اسقاطها باين جدا ان اسقاط الجزء ده هو ده. تمام؟ اللي هو الحتة دي كده. طيب باين جدا ان انا من بره شايفها اهي ده الجزء اللي بره دي الدائرة من بره. طبعا دي نهايتها ونهايتها دي الاسطوانة نهايتها ونهايتها والجزء ده مفرغ في النص وباين هنا اسقاطه اللي هو الخط الداش ده والخط الداش ده. تمام كده؟ طيب نكمل. الجزء ده كانت القاعده جت اتلحمت فيه هنا وجت هنا برضو ملحومه فيه في الجنب ده. فهتلاقي ان القاعده دي بدايتها من اول هنا كده وهنا ودي نهايتها. فين بدايتها؟ تعالى كده ننزل هنلاقي ان هنا دي بدايتها ونهايتها اهي. طيب تعالى نكمل. ماشيه كده وماشيه كده قلبت خط داش وقلبت خط داش. ده ليه؟ لان انا لو جيت بصيت من هنا هتلاقي ان القاعده دي دخلت عليها. فالجزء ده او الجزء الاول اللي تحت ده طول ما في قاعده موجوده عليه كده من فوق وانا بص من فوق هلاقي ان انا مش هشوفها. فجيت فعلا هنا واول ما الجزء ده دخل على الاسطوانه او نص الاسطوانه ده كده بدا الخط اللي تحت ده ما يبانش وده خط الداش الاول. تمام؟ ونفس الموضوع الجنب الثاني اللي هو النقطه دي هتلاقي ان خط الداش الاول ده برضو معبر عن نفس النقطه. طيب تعالى نطلع للجزء الثاني. الجزء ده اللي هو خط الداش التاني اللي ظهر هنا ده كده ما هو ده مستوى وده مستوى تاني. نعم هما جنب بعض قوي لكن في الاخر دي دايره عامله كده فده حاجه وده حاجه تاني. طيب هتلاقي برضو ان الخط الداش التاني بدا بقى من هنا لان هو في الاصل بره يعني قبل الجزء ده يمينها وشمالها مش موجود اصلا الخط ده. تمام؟ طيب جينا هنا فده الخط اهو اللي هو الخط الداش التاني وهنا برضو نفس الموضوع اللي هو الخط الداش ده كده اللي هو الخط الداش التاني. تمام؟ لحد هنا ما فيش اي مشكله. تعالى نطلع هنا بقى عند ارتباط الجزء ده كده بالاسطوانه. احنا لو بصينا من فوق هنلاقي ان احنا المره دي بقى هنشوف الخط ده. فعلا ده اللي حصل. احنا لما طلعنا فوق شويه اهو لقينا ان احنا الخط ده شفناه. تمام؟ طيب تعالى نكمل الجزء ده. لو جينا هنا الناحيه التانية تعالى كده نشوف اسقاط ده فين. لو مشينا قصاده مشينا قصاده هنلاقي ان انا عندي هنا وهنا هما دول الخطين اللي المفروض معبر عنهم الحته دي. تمام؟ يعني الحته دي معبر عنها الخط ده والخط ده. طيب ليه هنا مش مكمل من الاول للاخر؟ لان في اعصاب بدات بقى تربط الجزء ده بالجزء ده. تمام؟ اول عصب هيلغي لي الموضوع ده اللي هي الحته دي كده. ما هو ده عصب خلي بالك. اسقاطه فين؟ الحته دي كده ماشيه مكمله لغايه هنا كده اسقاطها هي الحته دي كده اللي هي ربطت بين الاسطوانه اللي جايه من فوق دي لغايه الاسطوانه دي كده. يعني ده كده من اول هنا لغايه هنا ده كده عصب. ده كده اللي انا هشرته ده عباره عن عصب. اسقاطه فين هنا؟ هو ده. تمام؟ باين جدا. طيب عشان كده لما انا بص من فوق هنا الخط ده انا خلاص شايفه خط فقطع لي الجزء ده لنصين فخلاص ما فيش اي حاجه فيه. طيب نفس الموضوع العصب بقى الكبير ده والعصب الكبير ده هتلاقي ان العصب ده والعصب ده هما دول اللي ماسكين من اول الاسطوانه هنا الاسطوانه اللي هي نايمه دي كده بادئين من اول هنا كده بادئين من نقطه فيها هنا ونقطه هنا وطالعين فوق عشان يربطوها بالاسطوانه اللي فوق. تمام؟ نفس الموضوع ده العصب الاول وده العصب الثاني. خلي بالك ان انا هنا في اسطوانه جايه على اسطوانه. لما بنزل اسطوانه على اسطوانه بيبقى شكلها بالطريقه دي كده لان انت تخيل معايا ان انا عندي حاجه زي كده ونازله والمفروض انها هتتربط مع حاجه عامله كده. دي عشان تنزل عليها كده بالطريقه دي لازم
لو جيت انا لو جيت قفلتها كده هتلاقي ان في هنا حته مفتوحه وهنا حته مفتوحه، عشان كده الاسوانه دي لازم تكمل كده وتكمل كده ويتكون هنا شكل عامل بالطريقه دي كده، تمام؟ طيب عشان كده بيظهر الشكل اللي انا شايفه ده اللي هو عامل كده. طيب دي ما فيهاش اي مشكله، تعال نكمل. احنا قلنا ان احنا كان اخر حاجه وصلنا لها الخط ده اسقاطه فين؟ اسقاطه هو الخط ده، وقلنا ان هو مقطوع بالعصب ده والعصب ده والعصب ده، عشان كده مش ظاهر فيهم اي حاجه، لا خطوط داش ولا خطوط سوليد، تمام؟ طيب تعال نكمل. احنا خلاص دي كده كلها اسقاطها 100 100، باقي النقطه دي والنقطه دي اللي هما الخط الداش ده والخط الداش ده من الاول للاخر. طيب الجزء اللي فوق ده، الجزء اللي فوق ده دي الاسطوانه الكبيره، تمام؟ طبعا مفتوحه هنا عشان دي فتحه مع العصب، تمام؟ فتحه هنا مع العصب، فين اهي فتحه هنا مع العصب على طول، والاسطوانه اللي جوه اللي هو الثقب اللي جوه اللي نازل لغايه هنا، لحد هنا مفيش اي مشكله. طيب نخش بقى على الجزء ده، الجزء ده خلاص احنا كنا قايلينه اصلا، فهتلاقي ان خلاص يعني هي الرسمه كده اتعرفت، مفيش اي حاجه فيها بقت رخمه او مجهوله، هي شويه الخطوط الداش دي كده والخطوط الداش دي هي اللي كانت مسببه عقده في المساله، مسافه ما تعرفهم خلاص الدنيا اتعرفت. طيب اخر حاجه عشان ما ننساهاش اللي هو الجزء ده والجزء ده، الجزء ده والجزء ده هو عصب برضه، بس عصب بقى في الاتجاه طالع كده لبره وطالع كده لبره، عشان يمسك او يبقى تحت الاسطوانه دي كده ما تبقاش ضعيفه، لان لو العصب ده ما كانش موجود مثلا كنت هتلاقي الاسطوانه دي واقفه، بس كل اللي ماسكها هو العصب اللي هنا والعصب اللي هنا اللي هما في الاتجاهات دول، يعني الاتجاه ده والاتجاه ده. طب الاسطوانه دي مكمله كده، عاوز حاجه بقى تحتيها هي نفسها، تمام؟ اللي تحتيها ده هو العصب ده اللي اسقاطه هنا، هتلاقي ان هو تحتيها فعلا وتحتيها فعلا، بس مش مكمل لغايه الاخر، اخره مكمل لغايه العصب ده والعصب اللي ورا، تمام؟ يعني احنا ممكن يعني هحاول نرسم لها كده 3 دي، يعني انت المفروض الحاجه اللي مش فاهمها تبدا ترسم لها 3 دي جزء من الرسمه، مش لازم من الرسمه كلها. طيب يعني تعالى كده نحاول، يعني نحاول نفهم الدنيا مع بعض، يعني مثلا انا عاوز ارسم الجزء اللي فوق ده، هحاول ارسمه، ممكن يظبط ممكن ما يظبطش، بس ده سكتش في الاول والاخر، يعني حاجه عامله كده وداخله لجوه كده، تمام؟ وبرده هنا في ثقب كده فيها، صح؟ ده الجزء اللي هو بتاع الاسطوانه، مش ده الجزء بتاع الاسطوانه؟ هو الجزء بتاع الاسطوانه، هو مقفول بالطريقه دي كده، تمام؟ ادي كده انا رسمت عندي اسطوانه داخله لجوه. طيب الاسطوانه دي انا المفروض عاوز امسكها بمستوى تحت كده، يعني المستوى ده خلينا نرسمه كده مثلا، الاسطوانه دي فوق والمستوى ده تحت، انا عاوز امسكهم ببعض، راح نزل لي هنا عصب في حته معينه اللي العصب ده اللي هو ايه؟ اللي هو الجزء ده كماله الجزء ده وكماله الجزء ده، تمام؟ فالعصب ده هيبان ازاي؟ خلي بالك العصب ده اللي هي الجزء ده كده اسقاطه هنا واسقاطه هنا، يعني على الحواف، فهينزل كده وهينزل كده ويجي مكمل كده لغايه ما يبقى تحت الاسطوانه بالظبط، وهنا ده اسقاطه هيبقى عامل كده، ونفس الموضوع ده هيبقى عامل كده، بالطريقه دي، تمام؟ احنا بنقولنا في الاول والاخر ده سكتش، يعني انا مش مطلوب مني ان انا يبقى 100 100، انت بس بتحاول توضح لنفسك الشكل عامل ازاي، ومن اساليب ال 3 دي ان هي بتوضح بسهوله جدا ليك، يعني انت لو رسمت جزء وفهمته هتحس بقى بباقي الموضوع ماشي ازاي. يعني انا مثلا رسمت ده، دي الاسطوانه اللي من فوق، وده الجزء اللي هو نازل منها هنا ونازل منها هنا وماشي جوه هنا، هو هيفضل ماشي جوه الى ما لا نهايه؟ لا، لقيت ان هنا في خط كده وفي اسقاط لي هنا. طيب ما الاسطوانه دي زي ما هي ممسوكه في الجنبين دول، انا برضو عاوز حاجه قويه تمسكها في الاتجاه التاني تحت، فده اللي هو ده كده هو الجزء اللي تحت اللي هو هنا ممكن ما يظهرش، يعني لو حبينا لحد ما نزوره ممكن يبقى حاجه زي كده وطالع كده لفوق، هي حاجه زي كده بالظبط، ممكن تمسح بقى النقطه اللي جوه دي، فهي حاجه جايه جوه تحت الاسطوانه ماشيه من اول هنا لغايه هنا، تمام؟ ماشيه من اول هنا كده لغايه هنا. طيب تعالى نكمل، احنا برضو كل ده بنحاول، دي كده كانت مكمله ودي كده مكمل. طيب دي وهي ماشيه كده راحت قابله ايه؟ مقابله اللي هي الجزء من الاسطوانه ده اللي هو نص الاسطوانه ده، فممكن نبدا نرسمها، بس خلي بالك كانت على مستوى
مختلفة عن المستوى ده، فنزل لتحت كده شوية، فممكن نرسم كده. وده كده مكمل. بكرر تاني، انت مش مطالب انك ترسم حاجة 3D، انت بس بتوضح لنفسك والله وصلت لحد 20% من الرسمة ووضحت تمام، فهمتها من الاول، وده اللي المفروض يحصل اصلا. تمام، مفيش مشكلة. برضو انت المفروض من كتر الحل يعني بتتخيل بسرعة هي ايه الاجزاء دي. تمام، ما تخيلتش حاول ترسم لنفسك حاجة زي كده. تمام، طيب دي هي. تعالى بقى نشوف الخطوط اللي احنا كنا لسه مسقطينها من شوية. انت الخط ده طبعا هي الاسطوانة دي طالعة لبره شوية، يعني طالعة لبره وطالعة لبره. طبعا مش لازم ارسمها بدقة، بس انا فاهم هنا ان الاسطوانة دي فعلا طالعة لبره وهنا طالعة لبره. طيب، فهتلاقي ان الخط ده ماشي سوليد من اول هنا لغاية ما يدخل تحت هنا تحت الجزء ده، فهتلاقيه داش، وده اللي حصل. والنقطة اللي فوقها دي نفس الموضوع، فضلت ماشية لغاية ما وصلت طلعت تحت المستوى ده فبقت داش. طب الخط ده، لا الخط ده هيظهر سوليد اهو، هو الخط ده. طيب الخط ده والخط ده نفس الموضوع. طب الخط ده اهو هتلاقيه ظهر سوليد. طيب ليه هنا ما ظهرش سوليد؟ لان هنا عندي هنا فوق كده في اسطوانه هنا كده، تمام، وفي ثقب جواها، والاسطوانه دي نازله كده. طبعا الخط ده المفروض يكمل، الخط ده المفروض يكمل كده. تمام، الاسطوانه دي هتلاقيها نازله كده ونازله كده، هي دي شكلها كده بالظبط. تمام، طيب فهتلاقي ان انا عندي الخط ده طبعا ظهر. انا بقى دلوقتي ليه الجزء ده ما ظهرش؟ لان انا عندي في هنا عصب ماسك من اول هنا كده، والعصب ده ماشي افقي، يعني هو ده اسقاطه هنا اهو ماشي افقي بنفس الارتفاع ده كده لغايه ما جه، فضل ماشي ماشي لغايه ما جه هنا عند الاسطوانه وراح طلع كده فوق عشان يلحم فيها. طبعا الرسم مش طلع دقيق، بس هو ماشي كده. ونفس الموضوع جه هنا كده مشي مع الدايرة وجه ماشي كده، فضل ماشي تحت تحت لغاية ما ربط. طبعا هو جوه شوية، ربط مع ايه؟ ربط مع العصب اللي هو في الاتجاه ده، يعني المفروض دي داخلة لجوه شوية وربطت مع الجزء اللي هو الأفق اللي جاي تحت هنا. تمام، ده اللي خلاني بقى في الجزء اللي هو هنا ده كده مرسمش فيه الخط الداش ده أو الخط المنقط. تمام، طيب نفس الموضوع هنا كده في عصب اللي هو العصب المائل ده بقى، الخط ده برضو العصب ده هتلاقيه عامل كده وماشي كده من الاول لغايه ما وصل عند الاسطوانه وطلع عند الاسطوانه. تمام، فهتلاقي برضو ان الخط ده اللي هو الجزء اللي انا مش مرسوم هنا ده كده، اللي هو الخط ده فين، اللي هو الخط ده هنا المفروض برضو ما كملش وهنا ما كملش عشان نفس الموضوع الحته بتاعت العصب دي. تمام، اظن بعد الرسم السكتش ده الدنيا وضحت شويه. وطبعا هنا في ثقب كده وهنا في ثقب الناحيه الثانيه وهنا ثقب وهنا ثقب. فيعني بسكتش بسيط ممكن توضح لنفسك فهمتها من الاول يعني كان افضل يعني. تمام، طيب تعالى بقى نبدا نرسم المساقط اللي هو عاوزها. انا خلاص فهمت الرسمه، ابدا ارسم المساقط. وفي ناس بتبدا تحب تبدا ترسم عشان تتخيل وهي بترسم، وده برضه في اوقات بيبقى افضل عشان الوقت ما يسرقكش. طيب هو اول حاجه طالبها طالب سيكشن اي اي، سيكشن اي اي عاوز نقطع هنا كده في نص الرسمه بالظبط، وابص هنا. تمام، سيكشن واي واي اللي هو السيكشن ده عاوز اقطع في الجزء ده وانزل هنا. تمام، وسيكشن او سايد فيو اكس، بس باصص من الجنب ده. قبل ما انسى يا شباب، هو المفروض وانت بترسم المساقط بتاعتك برضو ترسم الخطوط اللي انت قاطع بيها دي. تمام، يعني انت رسمت هنا سيكشن اي اي، اقطع او يعني ارسم الخط ده كده واكتب عليه واي واي. تمام، عشان انت هنا بتكتب سيكشن واي واي، هو عاوز يعرف هو فين مكان السيكشن اللي انت واخده هنا بالظبط. تمام، فده مكانه. نفس الموضوع سيكشن اي اي، لان هو هنا عاوز يعرف هو سيكشن اي اي ده موجود فين بالظبط، فالمفروض ترسم الخط اللي هو عطوه لك ده. حاجه تاني، انت وانت بترسم القطاعات بتبقى افضل. ليه؟ لان انت الرسمه بتبقى عندك ممكن ترسمها هي هي بالظبط وتبدا تمسح منها الحاجات اللي انت عاوز تمسحها اللي هي مثلا داش وانا مش هتظهر، او تبدا تهشر الاجزاء اللي انت قطعت فيها.
فده بيبقى اصلا بيسهل الرسمه عن الترم الاول. الترم الاول انت كنت بتشتغل، كنت بترسم الترم الاول انت كنت بترسم مساقط، استنتاج مساقط بس، فما كانتش بتبقى واضحه معاك شويه. لكن انت هنا بتكسب درجات وبتكسب معرفه بالشكل لما بتبدا تاخد قطاعات. طيب اول قطاع ايه؟ ايه انا هرسم هنا قطاع وهنا قطاع وهنا قطاع، فاسيب مكان هنا، ما انساش الجزء ده، فهبدا ارسم هنا كده، انا واخد سيكشن كده، فابدا ارسم الحدود بتاعتي. طبعا انا قاطع هنا، يعني ممكن بقى على طول اشوف انا قاطع هنا، يبقى مش هشوف الدائره دي، يبقى الخط الداش ده مش موجود عندي. دي اول حاجه، قاطع هنا ماشي فيها من الاول للاخر، يبقى كله ده كده هيتهشر. يعني ممكن نبدا نرسم، نرسم الجزء ده كده وارسم ده كده، خلاص كله هيتهشر طول ما انا ماشي فيه، انا قاطع بالسكينه فيه. تمام. طيب دخلت هنا على الاسطوانه دي نفسها، الحته دي كلها هتتقطع معايا. طيب دخلت هنا على الجزء ده والجزء ده، تمام. الجزء ده اللي هو التقب، اللي هو التخانه بتاعت التقب، قطعت فيها، فخلاص اذا كده انا قطعت فيها، يبقى هتهشر معايا. يعني الجزء ده والجزء ده هيتهشر. هاجي لحد العصب، تمام. اللي هو هنا، هاجي لحد العصب اللي هو هنا ده، اللي هو العصب ده كده، هلاقيني مش بهشر فيه، تمام. لان احنا قلنا ما دام انا ماشي مع العصب موازي ليه يبقى ما بهشرش، انا بهشر لما اقطعه عمودي عليه. فهلاقي ان انا ماشي كده الخط بتاعي، وبعد كده طلعت الجزء ده كده، تمام، وقفلت كده نص الدايره، وهنا دي الكمانه طبعا بتاعتها، نأسف للرسمة الوحشة. ودي كده طلع بيها، طبعا دي مفتوحة، الجزء ده مفتوح كده، وده برضو مفتوح، لان خلاص ده كله ده انا قطعت فيه، انا شايف ان انا قطعت فيه، فخلاص كل ده يتهشر، مفتوح على بعضه، وده يتهشر مفتوح على بعضه، تمام. طيب ابدا اكمل، هتلاقي ان انا عندي الجزء ده جزء من القاعده، وبرده قاطع فيه، ما انا ماشي هنا قاطع فيه من الاول للاخر، يبقى الجزء ده كله هيظهر معايا. طيب ده اللي كان داش هيبقى سوليد، لان انا ماشي جواه فشايف الحد اللي وراه ده كده، اللي هو الخط ده اللي هو كان بتاع العصب اللي من ورا. طيب العصب اللي من ورا، انا وانا في السكشن هنا كنت شايف الخط السوليد ده، عشان انا باصص من هنا فشايفه ومغطي على الجزء اللي ورا، لكن المره دي بقى انا باصص من هنا فقطعت ده، فالمفروض دي اللي بتداري عليه، تمام. فدي بتداري عليه، يبقى الجزء اللي هي بتداري عليه ده مش هرسمه، انا هبدا ارسم من اول هنا كده بالظبط. فهبدا ارسم العصب بتاعي، طبعا المفروض ارسم الاول الحاجات، يعني بدايه الرسم ارسم اول حاجه الاجزاء اللي زي كده والاجزاء اللي في السنتر، تمام. فهرسم مثلا الجزء ده هنا كده، وجواه كده، تمام. وبعد كده عند النقطة دي كده اجي طالع رسم العصب بتاعي، تمام. طيب العصب ده انا شايفه لكن كده كده مش قاطع فيه. بعد كده ارسم بالعصب التاني اللي طالع عامل كده، وهنا اجي ماشي بالجزء ده، العصب ده انا قاطع فيه، تمام. انا جيت هنا قاطع فيه، قاطع بالعرض فيه، فالمفروض ايه؟ هيظهر معايا وهيتهشر، تمام. العصب اللي من ورا ده انا شايفه لكن اصلا مش قاطع فيه، ما هو ده اسقاطه ده، تمام. فهتلاقي ان ده كده انا شايفه لكن مش قاطع فيه. بس كده الرسمه بتاعتي خلصت، ودي طبعا هتفتح على دي كده وتتهشر، يعني تفتح على دي وتتهشر، كله ده كده هيتهشر، وده هيتهشر ويطلع لحد فوق، تمام. بس الرسمه خلصت، مفيش اي حاجه تاني، الرسمه اللي تبان صعبه بتخلص على طول اهي، تمام. طيب تعالى نبدا نخش على البلان، هو عاوز سيكشن بلان. خلي بالك في السيكشن بلان ده هو هيبقى ضحك عليك جدا. ليه بقى؟ لان ما اتقطعش غير حاجتين بساط قوي، الدايره والعصب ده، الدايره والعصب ده بس اللي اتقطع، باقي الحاجات دي هتترسم زي ما هي، بس ما ترسمش اهم حاجه الداش. يعني الرسمه دي انا ممكن ما ارسمهاش هنا، انا هرسمها هنا على طول، كل ده الداشات دي كلها هتتحاش، اي داش في الرسمه هيتحاش، الا هاجي هنا
هو قطع من العصب، العصب ده المره دي هيتشاف لان انا قطع عمودي عليه، فهنزل كده بخط عمودي عمودي لحد ما اوصل لمثلا النقطه دي والنقطه دي، تمام؟ هو ما قطعش غير فوق هنا، وابدا اهشر الجزء ده كده واهشر الجزء ده، تمام؟ وهفتحهم بقى على بعض، يعني الجزء ده التوب او الصوانه دي انا قطعتها، فالتخانه بتاعت دي والتخانه بتاعت دي انا قطعت فيها، فالمفروض دي كده تتهشر وده يبقى خط سوليد، ودي برضه هتتهشر، والداش ده يبقى سوليد. اي خط داش تاني يتمسح من الرسمه، وما يفضلش بس غير الخطوط السوليد، وتحط الابعاد، وادي الرسمه دي خلصت. صعبه؟ سهله جدا. طيب بعد كده عاوز سايد فيو، تمام؟ بس بيقول لك ان انا باصص من هنا، فهبدا ارسمه هنا كده. ابدا اجيب الطول بتاعه، انا برسم اول حاجه في السايد فيو زي ما اتعلمنا، ابرسم الحدود بتاعته، تمام؟ الحدود الخارجيه كلها. الارتفاع ده بجيبه من الاليفيشن، والبعد ده طبعا البعد ده المفروض انزل بيه شويه عشان الاسوانه اللي تحت دي. فدي الابعاد الخارجيه بتاعت الرسمه، والبعد الافقي ده انا جايبه من الاقصى بعد في الاليفيشن في البلان، تمام؟ يعني من اول هنا لغايه هنا اللي هو 56. طيب خدها واحده واحده بقى. انا باصص هنا، انا باصص هنا كده، تمام؟ هشوفها، تعالى ناخد الجزء ده نرسمه. لما انا باصص هنا كده هشوف ده ولا مش هشوفه؟ هشوف، هشوف على الاقل الخط اللي فوق ده كله، فهاجي ارسم الخط الاول ده من الاول للاخر لان هو فعلا واخد من الاول للاخر. جميل. تعالى نشوف اخر الدائره اللي تحت دي، هتشوفها ولا مش هتشوفها؟ طيب واحده واحده. وانت باصص هنا كده والله الخط ده من اول هنا لغايه هنا انت شايفه ما فيهوش مشكله، تمام؟ طيب من اول هنا لغايه هنا هتلاقي ان العصب واكل منه، يعني واقف قبليه، فمش هتشوف. فانت عندك الخط ده اللي هو تحت ده كده اللي هو عند النقطه دي كده، الخط ده اول جزء واخر جزء مش شايفين فيه، فما فيش مشكله فيها. لكن اول ما اجي عند العصب ده والعصب ده هتلاقيهم متاكلين. متاكلين دي يعني ممكن نرسمهم على طول، يعني نرسم العصب، العصب ده ماسك من الاول هنا، من اول هنا كده لغايه تحت. تعالى ننزل كده بالخطين دول لان انا هشوفهم، انا باصص من هنا فهشوف الاعصاب دي ماسكه لغايه هنا كده، فافضل شايفه ما دام انا شايفه من الاول للاخر اجي شايفه كده. وهنا نفس الموضوع، العصب بتاعي هنا اعمل حاجه زي كده، وهنا فتحه زي كده، وهنا برضو نفس الموضوع فتحه كده. هننزل لتحت شويه، المفروض ان جاي على الاسطوان، ونفس الموضوع هننزل تحت. رسمت العصبين. طيب بعد ما رسمت العصبين دول هل هشوف الدايره دي ولا مش هشوفها؟ هتلاقيني بشوفها لغايه ما اوصل للعصب التاني ده اللي هو في النص، تمام؟ فهرسم بقيه الدايره، بقيه الاسطوانه لغايه ما اوصل للنص بالظبط. هلاقي ان انا عندي العصب بتاعي التاني ده بقى ماسك من نص الدايره، اللي هو العصب ده ماسك من نص الدايره كده ومكمل لتحت لغايه ما وصل. خلي بالك بقى ان المره دي العصب ده انا مش هعرف ارسمه غير لحد الحدود بتاع الاسطوانه دي كده بس، تمام؟ لان بعديها انا مش هشوفه، هيظهر داش، تمام؟ طيب يبقى انا هرسمه لغايه هنا كده اللي هو جزء السلوب بتاعه، تمام؟ انا المفروض متخيل ان انا عندي بعديها هيفضل ينزل لغايه ما يوصل للقاعده دي كده، فممكن اقعد انقط فيه كده، انقط فيه لغايه ما يوصل للجزء بتاع القاعده. طيب ما تيجي نرسم الجزء بتاع القاعده بالمره. انا باصص من هنا هشوف القاعده دي، بس خلي بالك هي مش ماسكه من الاول للاخر، هي ماسكه من اول هنا كده ماسكه، خلي بالك هي ماسكه بالظبط مع الاعصاب، فماسكه من هنا اول هنا كده وماسكه من اول هنا كده وجايه كده، وده مش موجود وده مش موجود، تمام؟ لحد بس ما هنشوف دلوقتي ايه الدنيا. طيب انا رسمت القاعده بتاعتي، دي القاعده بتاعتي وصل لحد عليها، طبعا هنا برضو مفتوح كده لان يعني ده عصب وده الكماله بتاعت العصب تحت، تمام؟ مفيش مشكله. تعالى نكمل. احنا دلوقتي بقى باصين من هنا، طبعا هنشوف التوب ده والتوب اللي الناحيه الثانيه، فهنرسم هنا خط داش وهنا خط الداش، طبعا نرسم السنتر وارسم السنتر، وهنا ما انساش ارسم اي دايره المفروض بترسم فيها السنتر بتاعها، تمام؟ عشان توضح له ان دي دايره. وطبعا هنا ممكن ارسم خطين الداش بتوع الدايره،
طول ما انا شغال كده ابدا ارسم الحاجات السهله عشان نفسي تتشجع على الرسم، تمام؟ فدلوقتي انا دلوقتي بقول لنفسي انا خلصت الجزء اللي فوق كله، انا مش شايف اي حاجه فوق تاني، خلصت الاعصاب فخلصت، ما فيش اي حاجه شايفها تاني. طيب خلصت الجزء ده تمام اللي هي القاعده، مش شايف فيها حاجه تاني. طيب تعالى بقى ناخد الجزء اللي تحت ده، الجزء اللي تحت ده بادئ من الاول للاخر، يعني الجزء ده كده اللي انا باصص له من هنا ده بادئ من الاول للاخر، يعني بادئ من اول هنا كده لغايه هنا، تمام؟ ده اللي هو الخط الاول، مفيش اي مشكله فيه. خلي بالك ان هو تحت، انا نسيت بس الحته دي كده، القاعده مش مكمله لحد تحت، دي مكمله لحد هنا بس، اسف في الحته دي، تمام؟ طيب الجزء ده بقى لما ابص له كده انا شايفه مكمل من الاول للاخر، اللي هو الخط بتاع الاسوانه اللي تحت، تمام مفيش مشكله فيها. طيب الخط ده والخط ده، تمام الخط ده والخط ده تقاطعوا بس مع القاعده، فخلاص مش هيظهر غير من اول هنا لغايه هنا. طيب تعالى نطلع للجزء اللي بعده، هنلاقي ان انا اول حاجه هتقابلني في الجزء اللي فوق ده الاسطوانه دي، تعالى نخلص منها. انا عندي او تعالى نرسم الخط اللي هو فوق اللي هو اعلى حاجه في الاسطوانه دي، اي اعلى حاجه في النص الاسطوانه النايمه دي، تمام؟ فاعلى نقطه كانت هنا مثلا، تعالى نمد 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 كده، تعالى نرسمه بخط خفيف كده لحد ما نشوف بس احنا هنعمل فيه ايه. هتلاقي اول حاجه، اول حاجه بالنسبه للجزء اللي قطع هنا واللي قطع هنا واللي قطع هنا اكيد مش موجودين، يبقى هرسم ده خط سوري وده خط سوري، الخط ده مش موجود لانه خلاص ده عصب سايح فيه، تمام؟ طيب هنا في الجزء ده كده في دايره فوق الاسطوانه، في دايره فوق الاسطوانه، تمام؟ خطوط تقاطعها هي الخطوط دي كده والخطوط دي، تمام؟ المره دي انا ببص من الجنب التاني من الاسطوانه، تعالى كده هرسم لك الحته دي 3 دي برضه بس اعرف ارسمها. انا دلوقتي عندي اسطوانه كده، جاي عليها من فوق اسطوانه تاني كده عشان اتقاطعوا مع بعض في الاتجاه ده، في الاتجاه اللي انا باصص فيه ده كده، هتلاقي ان دي هتنزل لتحت شويه، دي هتنزل لتحت شويه وهتاخد كيرف عامل كده، تمام؟ طيب في الاتجاه التاني ان الجزء ده اللي هو ده كده يعتبر مكمل، يعني الجزء ده كده هو قاطع في دي، فهتلاقي ان الكيرف اتقلب الناحيه التانيه، تمام؟ يعني لو انا باصص من هنا هتلاقي ان الاسطوانه دي عامله كده، تمام؟ و انا شايف البتاع عامله كده، تمام؟ لكن لو جيت بصيت الناحيه الثانيه هتلاقي ان الخط ده بقى لو احنا جينا بقى نبص لها من هنا هتلاقي ان انا عندي دي عباره عن حاجه عامله كده، تمام؟ دي من الاول للاخر كده، اللي فوق بقى دي جايه عليها عامله ازاي؟ جايه عامله كده، المفروض اللي جوه دي مكمله شويه هنا، صح؟ لو جيت بصيت من هنا او بصيت من هنا بصيت من هنا اهي، هلاقي ان دي الاسطوانه دي نفسها مكمله لتحت شويه، يعني ما وصلتش بس لحد الاخر النقطه دي، لا دي نزلت لتحت شويه. طب نزلت لتحت فيها كلها ولا في حته معينه؟ خلي بالك دي اسطوانه، فهتلاقي ان عامله كيرف بالطريقه دي كده، تمام؟ الحته دي مهمه جدا، هتلاقي ان الحته دي عامله كيرف بالطريقه دي، هنا اقصى في النص هنا كده، اما بصيت من هنا في النص هنا اقصى نقطه نازل بها الاسطوانه لغايه تحت، في النقطتين اللي على الجنب هنا والجنب هنا خلاص قربت توصل لانها هتسيبها وتبقى مستقيمه. فعند التقاء اسطوانه في المسقط، المسقط بتاعها هي مع اسطوانه ثانيه تظهر كيرف لفوق، عند التقاء اسطوانه مع اسطوانه في الاثنين في المسقطين التانيين بتوعهم لازم تبقى اللي فوق كيرفيتشر كده لتحت، تمام؟ وحاول تتخيلها، يعني حاول تجيب حاجتين مدورين فوق بعض وتشوف الدنيا هتبقى فيها عامله ازاي. يعني احنا ممكن نعمل الموضوع ده على فكره بقلمين، يعني هتلاقي الموضوع سهل جدا. انت دلوقتي لو عندك القلمين دول كده، دول الاسطوانتين فوق بعض اهو، تمام؟ هتلاقي ان انا عشان القلم الازرق ده يجي فوق الابيض لازم الجزء اللي هو الازرق ده من بره هنا كده ينزل لتحت شويه، يعني شوف هتلاقي ان انا عندي الجزء اللي هو الازرق ده كده اللي من بره المفروض ينزل لتحت شويه عشان يبدا يلحم في الاسطوانه بالظبط. يعني جرب الحركه اللي انا بعملها دي معاك وانت قاعد دلوقتي حالا وانت بتتفرج على الفيديو ده، جربها وانت قاعد عشان تتخيلها، عشان الموضوع ده يثبت في دماغك، تمام؟ وجربها برضو وانت قاعد في الامتحان. دول كده عاوزين نركبوا فوق بعض، تمام؟ طب يركبوا فوق بعض ازاي؟ انا عاوز الحمهم فوق بعض. طيب هتلاقي ان الجزء اللي هو اللي من بره بتاع الازرق ده والجزء التاني الازرق اللي من بره اللي هو الناحيه دي والناحيه دي
الاتنين دول عاوزين يكملوا ينزلوا لتحت شويه. فتعالى تخيل معايا بقى ان انا برسم مسقط من هنا كده، انا برسم مسقط بص من هنا كده، هتلاقي ان انا عندي الابيض دي هتترسم عاديه خالص، هتيجي عند الحته بتاعت الزرقاء هلاقي ان انا الازرق ده عند النص بتاعه بالظبط نازل لتحت خالص في الابيض، لكن عند الاطراف لا مكمله عادي خالص. فمعناها انها هترسم كيرف عليها بالطريقه دي، كيرف لفوق، تمام؟ زي ما انا راسم كده. يا رب الناس تبقى فهمت الحته دي. طيب ده هنستفاد بيه هنا في ايه؟ ان انا عندي هنا الاسوانه دي المفروض نازله هنا، لو انا بصيت لها من هنا، لو انا بصيت للاسوانه دي من هنا كده هتلاقي ان الاسوانه طبعا ده المسقط بتاعها هنا اهي، تمام؟ انا هشوفها لان انا بصص من هنا فهشوفها ما فيهاش مشكله، هتلاقيها نازله هنا ونازله كده، تمام؟ والحته دي كده جايه كيرفتشر، الحته دي جايه ايه؟ كيرفتشر. وابدا امسح بالخط ده. طيب الاسوانه دي فيها ثقب من جوه، تمام؟ الثقب ده هيكمل كده وهيكمل كده. تعال نشوف هنا، المفروض دي مفتوحه، الاسوانه دي مفتوحه من الاول للاخر، فهنلاقيها في خط داش كده من الاول للاخر. طيب الاسوانه دي نفسها اللي هي جوه الداش دي، هتلاقي ان الاسوانه دي مع دي نفس الموضوع بالظبط، برضه مرسومه بالطريقه دي كده، تمام؟ طيب دلوقتي خلاص يبقى انا رسمت الاسطوانه بتاعتي، رسمت الاسطوانه، تمام؟ الاسطوانه اللي جايه على الاسطوانه دي، دي خلاص خلصت، تمام؟ وابدا ارسم الحدود بتاعتي دي، اكملها الحدود دي اخرها لحد الاسطوانه دي، وهنا مفرغه لان الحته دي كده فاضيه ما فيهاش حاجه. انا الحدود الكبيره بتاعتي من اول بس الاسطوانه دي والاسطوانه دي والاسطوانه اللي تحت دي اللي هي نص الاسطوانه، والرابط بينهم الاعصاب، تمام؟ والعصب اللي في النص ده خلاص فهمناه وعرفنا ان هو واصل لحد هنا، العصب اللي في من بره ده جاي هنا لغايه الجزء ده لحد النقطه دي وواقف. ايه تاني؟ هتلاقي ان الرسمه كده خلصت، يعني مش باقي اي حاجه، مش باقي بس غير العصب ده، العصب ده، تمام؟ العصب ده والعصب ده، العصب ده وده المفروض يتشافوا عاملين ازاي؟ يتشافوا هو ماسك من تحت الاسطوانه بالظبط، يعني ماسك من اول هنا كده لغايه هنا، فالمفروض ان هو مكمل وماشي من اول هنا كده لغايه هنا، فهتلاقي ان هم منطبقين، منطبقين هنا على الجزء ده، يعني هتلاقيهم منطبقين، الخط بتاعهم البدايه بادئ من اول هنا، فهتكمل ده خط داش لغايه هنا، وده هتكمل خط داش، هو ده من اول هنا كده، ده كده هو العصب اللي هنا، العصب اللي هنا، ده هنا في داش داش عشان الصومتين او الفتحتين الصغيرين بس، ما اعتقدش ان في اي حاجه تاني. تبدا بقى تحط الابعاد بتاعتك و وتهشر الدنيا، تهشر ده وتهشر البلان، والرسمه تبقى خلصت. هي كل الفكره بس في البتاع ده هي السايد فيو واللي هي الحته بتاعت الكيرفتشر دي والكيرفتشر دي بس. ولو انت متخيل 3 دي معاك هتلاقي ان الدنيا واضحه ان شاء الله. مطلوب منك انك ترسم الثلاث رسومات اللي هو السكشن اليفيشن والسكشن بلان والسايد فيو اللي على الجنب الشمال.